والسماء ذات البروج واليوم الوعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها فعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا ولهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تدريب الأنغام ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المدين فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب <applause> والله ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ